بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أتم التسليم. أهلا وسهلا بحضراتكم معانا على قناة فيد واستفيد مع عمرو إبراهيم. رجعنا معاكم في شرح جديد وإن شاء الله يكون مميز. النهارده إن شاء الله هنتكلم على موضوع مهم جدا، وهو تفعيل الإعلانات المضمنة على البث المباشر أو طريقة وضع الإعلانات على البث المباشر. طبعا كلنا عارفين إن إحنا نقدر نربح من خلال عرض الإعلانات على الفيديوهات الخاصة بينا وكمان البث المباشر، سواء البث المباشر دوت بث مباشر حي او بث مباشر مسجل. وكمان في تحديث جديد خاص بعرض الاعلانات على الفيديوهات. كل دوت هنتعرف عليه في حلقة النهارده ان شاء الله. قبل ما نروح لشرح النهارده بتمنى من حضراتكم دعمنا والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد مننا، واعمل اعجاب وشير عشان يوصل لاكبر عدد من المشاهدين والمستفيدين من هذا المحتوى. هنروح دلوقتي على استوديو منشئ المحتوى على الفيسبوك علشان نتعرف على اخر تحديث لعرض الاعلانات وكمان شروط الاهلية للربح من الاعلانات على البث المباشر وطريقة تفعيل الإعلانات وعرض الإعلانات على البث المباشر. دخلنا على الواجهة الرئيسية في استوديو منشئ المحتوى على الفيسبوك، وهنتعرف دلوقتي على أول حاجة معانا النهاردة، وهي آخر تحديث خاص لعرض الإعلانات على الفيديوهات. طبعا كلنا عارفين إن الفيسبوك في الأول كان بيعرض الإعلانات على الفيديوهات اللي مدتها 3 دقايق، بعد كده هو خفض المدة بقت دقيقة، وفي آخر تحديث خفض المدة ديت وبقت من 15 ثانية. يعني دلوقتي تقدر تحقق ربح وتعرض إعلانات على الفيديوهات اللي مدتها 15 ثانية زي ما هنشوف التحديث دلوقتي مع بعض. هنخش على اي فيديو في الصفحة ديت وتكون مدته 15 ثانية علشان اوري لحضراتكم التحديث الجديد. زي ما حضراتكم شايفين دخلنا على الفيديو ده، والفيديو دوت مدته 15 ثانية زي ما حضراتكم شايفين كده معايا. لو نزلنا للاسفل شوية هنلاقي ان هو حالة الاعلانات المضمنة في المحتوى، وكاتب لي بالاسفل يتم تحقيق ارباح منه. لو دخلنا على تعديل المنشور زي ما انتم شايفين دخلنا على تعديل الفيديو، وفي الصفحة دي طبعا زي ما انتم شايفين ان هو الاعلانات المضمنة في المحتوى قيد التشغيل. وزي ما انتم شايفين طبعا او زي ما وريت لحضراتكم اللي الفيديو دوت مدته 15 ثانية. علشان نوريكم الاثبات اكتر هنضغط على الاعلانات المضمنة في المحتوى، بتفتح لنا الصفحة دي، وهنا بيقول لي الاعلانات المضمنة في المحتوى يمكنك ربح اموال من محتواك باستخدام اعلانات صور قبل عرض الفيديو او اثناء عرض الفيديو. وهنا طبعا بيوضح لي اللي تم تقليل متطلبات الفيديو لعرض الاعلانات واصبحت 15 ثانية. يعني اي حد يقدر يربح من الفيديوهات الخاصة بيه او مدتها ابتدت من 15 ثانية، ودوت طبعا يعتبر تحديث مهم جدا للربح من صفحات الفيسبوك. اتعرفنا على اول حاجة معانا واللي كانت خاصة بتحديث عرض الاعلانات المضمنة على الفيديوهات اللي مدتها 15 ثانية. هنروح لتاني حاجة دلوقتي واللي هي شروط الربح من البث المباشر. بعد كده هنتعرف ازاي نفعل الاعلانات المضمنة على البث المباشر، وفي الخطوة الاخيرة هنتعرف ازاي نحط اعلانات على فيديوهات البث المباشر المسجلة. هنيجي في القائمة الجانبية وندخل على صفحة تحقيق الارباح، هنشرح شروط الربح من البث المباشر او من الاعلانات المضمنة على الصفحة بتاعتي. هنيجي نضغط على عرض اهلية الصفحة. بعد كده بتفتح لي الواجهه دي، وهنا بيقول لي ادوات اخرى لتحقيق الارباح. هنضغط على السهم بتفتح لي واجهه اهليه الصفحه بالشكل ده. طبعا انا قاصد اتكلم في شروط الربح مره تاني عشان للاسف في ناس كتيره لغايه دلوقتي مش عارفه ايه هي شروط الربح من الفيسبوك. زي ما اتكلمنا قبل كده اللي انت تقدر تحقق ربح من الاعلانات المضمنه في المحتوى في صفحات الفيسبوك، وكمان من خلال الاعلانات المضمنه في المحتوى للبث المباشر. وشروط الربح من الاعلانات المضمنه او عرض الاعلانات على فيديوهاتك في الفيسبوك، هنضغط على كلمه عرض المعايير. زي ما انتم شايفين بيطلب مني 3 شروط بس لعرض الاعلانات المضمنه في الفيديوهات المسجله. اول شرط زي ما كلنا عارفين اللي هو بيطلب مننا 10000 متابع، وتاني شرط بيطلب مننا في اخر 60 يوم تحقيق 600000 دقيقه مشاهده. والشرط الثالث اللي هو انشاء مكتبه الفيديو، وفي الشرط دوت بيطلب منك 5 مقاطع فيديو على الاقل لتحقيق الربح من صفحتك على الفيسبوك او عرض الاعلانات على الفيديوهات الخاصه بيك على الفيسبوك. دي الشروط الخاصه بالاعلانات المضمنه على الفيديوهات المسجله او الفيديوهات اللي احنا بنرفعها على صفحه الفيسبوك. بالنسبه للاعلانات المضمنه في المحتوى للبث المباشر، لو نزلنا للاسفل وضغطنا على عرض الاهليه هنا بيطلب مني 4 شروط. طبعا اول شرط معانا 10000 متابع في الصفحه، وتاني شرط 600000 دقيقه مشاهده. يعني لازم تحقق 600000 دقيقه مشاهده. طبعا 600000 دقيقه مشاهده دول تقدر تحققهم من خلال البث المباشر او من رفع الفيديوهات المسجله. بعد كده هو بيطلب مننا
بس 60,000 دقيقة مشاهدة على صفحتك على الفيسبوك. يعني في الشرط ده لازم تحقق 10% من القيمة الإجمالية لدقايق المشاهدة اللي هي 600,000 دقيقة. وزي ما انتم شايفين طبعا 60,000 دقيقة للبث المباشر دي حاجة كويسة جدا. في ناس طبعا ممكن تحقق الشرط دوت في لايف أو في 2. بعد كده هو بيطلب مننا عرض 5 مقاطع فيديو بث مباشر. يعني مكتبة المحتوى لازم تكون متضمنة 5 مقاطع فيديو بث مباشر في صفحتك على الفيسبوك. طبعا انت ليك مطلق الحرية لو انت مش عايز تفعل الاعلانات في البث المباشر. طبعا الشروط دي مش بتأثر على الشروط الاولى اللي هي الخاصة بالاعلانات المضمنة في المحتوى. وقبل ما نخرج من النقطة دي في حاجة برضو حابب انبه حضراتكم عليها. ال 600,000 دقيقة مشاهدة دول لازم تجيبهم من المشاهدات. يعني ما ينفعش نعمل اعلان ممول على صفحتنا على الفيسبوك لفيديو معين عشان نحقق ال 600,000 دقيقة مشاهدة. وفي حاجة اخيرة برضو حابب اوضحها لحضراتكم ازاي تعرف ان انت حققت ال 600,000 دقيقة مشاهدة في اخر 60 يوم. بنيجي في القائمة الجانبية عند كلمة الرؤى وبنضغط عليها. بعد كده بنيجي عند التاريخ ده. هنا طبعا بيوضح لك اخر 7 ايام. علشان توضح اخر 60 يوم او تعرف انت حققت قد ايه في اخر 60 يوم بنيجي نفتح السهم ده. مثلا النهارده 31 يناير هاجي اضغط على 31 يناير بالشكل ده. بعد كده هرجع بالسهم شهرين. بعد كده هنيجي نختار 1 ديسمبر. كده هيبقى معانا 61 يوم كمان من 60 يوم. بعد كده هنضغط على كلمة تحديث. زي ما انتم شايفين ان هو الدقايق المشاهدة اللي انا حققتها في اخر 60 يوم هي 236,000 دقيقة مشاهدة. ده المكان اللي من خلاله تقدر تعرف انت حققت قد ايه في اخر 60 يوم. كده اتعرفنا على تاني حاجة معانا النهاردة وهي شروط الربح من الاعلانات المضمنة للفيديوهات المسجلة وكمان من خلال البث المباشر. هنيجي عند تالت حاجة معانا النهاردة وهي طريقة تفعيل الربح على البث المباشر في صفحة الفيسبوك. هنيجي برضو في القائمة الجانبية ونضغط على تحقيق الأرباح. بندخل على الصفحة الرئيسية لتحقيق الأرباح. بعد كده هضغط على عرض أهلية الصفحة. وزي ما حضراتكم شايفين الصفحة ديت بتحقق ربح من الإعلانات المضمنة لمقاطع الفيديو وكمان اتوافق عليها في الفترة الأخيرة لعرض الإعلانات المضمنة في البث المباشر. وهبقى أوريكم إن شاء الله في فيديو تاني طريقة التقديم للربح من الإعلانات المضمنة للبث المباشر بالخطوات وكمان طريقة إضافة حساب العوائد ليها. وزي ما انتم شايفين بعد ما توافق للصفحة لعرض الإعلانات على البث المباشر بتظهر كلمة عرض الأداء. هنيجي نضغط عليها. زي ما انتم شايفين بيحولك على الصفحة الخاصة بإنشاء فيديو بث مباشر واللي من خلالها هنقدر نفعل الربح على البث المباشر الخاص بصفحتي. وزي ما هو على حضراتكم كده بنيجي نضغط على أول حاجة معانا اللي هي البث المباشر وباجي أضغط على كلمة تحديد. زي ما حضراتكم شايفين بيدخلنا على الصفحة الخاصة بإعدادات البث المباشر. وعشان نفعل الربح على صفحات البث المباشر بخطوة بسيطة جدا بنيجي في القائمة الجانبية زي ما حضراتكم شايفين وباجي أنزل للأسفل. هنا في كلمة تحقيق الأرباح ظهرت معايا بضغط عليها ضغطة بتظهر معانا ميزة الربح من الإعلانات المضمنة في المحتوى. بنيجي نضغط عليها والصفحة ديت هتظهر معاك بعد الموافقة لصفحتك للربح من الإعلانات المضمنة على البث المباشر. بعد ما بندخل على الصفحة دي هنا طبعا في خيارين. الخيارين دول خاصين بعرض الإعلانات المضمنة على البث المباشر. اول حاجه هنا الاعلانات التلقائيه بنيجي نفعل الزر امامها بالشكل ده. هنا بيقول لك يمكنك ربح اموال من مقاطع فيديو البث المباشر من خلال الاعلانات المصوره والاعلانات قبل عرض الفيديو واثناء عرض الفيديو. يعني الاعلان هيظهر للمشاهدين اول ما يبتدي يدخل على البث المباشر وكمان هيظهر اعلان اسفل البث المباشر على شكل صوره وكمان هيظهر اعلانات اثناء البث المباشر. بعد كده في الخيار الثاني الخاص بالتحكم في الاعلانات التي تظهر اثناء عرض الفيديو بنيجي برضو نفعل الزر ده امامها بالشكل ده. هنا طبعا بيوضح لنا الاعلانات هتظهر ازاي للمشاهدين. تظهر اعلانات اثناء عرض الفيديو تلقائيا استنادا الى مدة مشاهدة المشاهدين وكمان اخر مشاهدة للاعلان. يعني شرط عشان يظهر اعلانات وسط البث المباشر اللي المشاهد ده يفضل وقت معين مثلا دقيقة عشان اول اعلان يظهر معاه. لو استمر المشاهد دوت على البث المباشر معاك بتظهر معاه اعلانات تانية. وبالشكل دوت كده احنا فعلنا الاعلانات على البث المباشر. يعني الصفحة ديت اول ما تعمل بث مباشر هتظهر الاعلانات بطريقة طبيعية جدا. زي ما حضراتكم تابعتوا معانا اتعرفنا على طريقة تفعيل الاعلانات على البث المباشر. هنيجي في اخر نقطة معانا وهي ازاي تفعل الاعلانات على البث المباشر المسجل. بنيجي في القائمة الجانبية وبنيجي نضغط على العناصر المنشورة. بعد كده بنيجي في القائمة دي وبنختار نوع المنشور فيديو بث مباشر. بتطلع لنا القائمة دي بنضغط على بث مباشر. زي ما حضراتكم شايفين بتظهر معايا جميع الفيديوهات البث المباشر لصفحتي على الفيسبوك. طبعا جميع الفيديوهات ان لسه ما تفعلش عليها الارباح وهنفعلها مع بعضينا دلوقتي ان شاء الله. لكن ميزة تفعيل الاعلانات مرة واحدة على الفيديوهات مش بتظهر على البث المباشر. فكده هنضطر ان احنا ندخل على فيديو ونفعل الارباح عليه. هنيجي عند اول فيديو ونضغط عليه. هندخل على صفحة الفيديو
الفيديو بالشكل ده وهنضغط على كلمة تعديل المنشور، بتفتح لنا الصفحة دي وفي القائمة الجانبية في الاعلانات المضمونة في المحتوى متوقفة، بنيجي نضغط عليها بتظهر معانا الصفحة بالشكل ده. هنا طبعا الاعلانات المضمونة في المحتوى والزر امامها متوقف، بنيجي نضغط على الزر دوت ونفعلها. بيظهر معايا الخيارين دول. اول خيار المواضع التلقائية، طبعا المواضع التلقائية ديت اللي الفيسبوك بيختار لك مواضع معينة وبيظهر فيها الاعلانات. بعد كده اختيار المواضع، واختيار المواضع دوت اللي انت من خلاله تقدر تحط اعلانات بايدك انت او تحدد اماكن اعلان. وفي اختيار الموضع الفيسبوك هنا بيحدد لك عدد الاعلانات اللي انت ممكن تضيفها على البث المباشر المسجل. زي ما انتم شايفين البث المباشر دوت طويل شويه، فالفيسبوك مقترح عليا ان انا اضيف 32 اعلان. طبعا انت بتشوف انه افضل لك وبتفعله. لو الفيديوهات بتاعتك عليها مشاهدات عاليه انا بنصحك ان انت تختار تاني خيار معانا اللي هو اختيار المواضع. لو ضغطنا على اختيار الموضع بيظهر معانا الفيديو بالشكل ده، وكمان بيظهر لي الخيار ده واللي من خلاله تقدر تضيف الاعلانات الخاصه بيك. لو وقفنا على كلمه اضافه هنا بيقول لي لا يمكن وضع اعلانات مضمنه في المحتوى في اول 60 ثانيه، يعني لازم نعدي 60 ثانيه ونضيف اول اعلان. هنيجي هنا ونكتب رقم 1 زي ما انتم شايفين كده، حددنا اول اعلان وبنضغط على كلمه اضافه. ولو وقفنا تاني عند كلمه اضافه هنا بيقول لي لا يمكن وضع اعلانات مضمنه في المحتوى قبل مرور دقيقتين، يعني انت هتحط اعلان كل دقيقتين. هنا طبعا احنا كاتبين الدقيقه رقم 1، هنيجي نغيرها لرقم 3 مثلا. بعد كده بنيجي نضغط على كلمه اضافه. بعد كده هنيجي عند رقم 3 دوت ونخليه 5. طبعا انت بتضيف اعلانات بما يناسب، يعني انت لو عايز تضيف اعلان كل 5 دقائق كل 10 دقائق على حسب البث بتاعك وعلى حسب عدد المشاهدين. طبعا انا مش هضيف ال 32 اعلان، بس انا حبيت اوري لحضراتكم ازاي تضيف الاعلانات على فيديوهات البث المسجل. بعد ما بتخلص اضافه الاعلانات بنيجي نضغط على كلمه حفظ من الاسفل. زي ما حضراتكم شفتوا تابعتوا معانا طريقة تفعيل الربح من الإعلانات على البث المباشر، وكمان آخر تحديث لعرض الإعلانات على الفيديوهات القصيرة أو الفيديوهات اللي مدتها 15 ثانية. أتمنى طبعا يكون شرح النهاردة عجب حضراتكم واستفدتوا منه. في نهاية الشرح بتمنى من حضراتكم دعمنا والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد مننا، واعمل إعجاب وشير عشان يوصل لأكبر عدد من المشاهدين والمستفيدين من هذا المحتوى. دمتم في خير وصحة وسعادة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.